بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة بعنوان دراسة أمريكية عن الدول التي لها دين رسمي بالعالم. نكتشف وقائع صادمة ومذهلة، ونكتشف أكذوبة العلمانية التي صدعوا بها رؤوسنا أنه في الدول الأوروبية والمتقدمة يأخذون بالعلمانية. سنكتشف وفقا للدراسة الأمريكية أن هذه أكذوبة، وأن العلمانية حرفيا تكاد تكون غير موجودة في العالم. تعالوا نبدأ ونرى الدول التي تتخذ من الأديان ينص دساتيرها أو قوانينها على أن لها دين. هنا الدراسة يا جماعة، الدراسة من جامعة هارفارد. عنوان الدراسة حضراتكم اللي يكتب هذا العنوان على جوجل هيخرج له الموقع، والدراسة PDF من على موقع الجامعة. طيب، خلاصة الدراسة تقريبا حوالي 44 صفحة. قسم الدول إلى 4 مجموعات. الدول سواء دستورها ينص على أن لها دين رسمي أو في قوانين فيها، يعني إسرائيل ليس لها دستور ولكن في قوانين من الكنيسة الإسرائيلي أن إسرائيل دولة يهودية، فهنا بيعتبرها دولة دينية. فاحنا عندنا 4 مجموعات. المجموعة الأولى الدول التي تعتبر المسيحية ديانة رسمية لها. وتعالوا هننظر نجد أيسلندا بتعتبر المسيحية ديانة رسمية لها اللي هي المسيحية البروتستانتية. بريطانيا تعتبر المسيحية البروتستانتية. النرويج أيضا مسيحية بروتستانتية. الدنمارك مسيحية بروتستانتية. فنلندا. يعني هذه الدول إما أن فيها نص في الدستور يقول أنه الدين الرسمي للدولة هو المسيحية البروتستانتية، أو أنه ملك البلاد لابد يكون مسيحي بروتستانتي، يعني لا يجوز للمسلم أو الكاثوليكي أو اليهودي أو الهندوسي أنه يصبح رئيسا لهذه الدولة. فمسألة أن الدول الأوروبية لا تنظر إلى دينك دي طبعا أمر مضحك، يعني بدليل إحنا اخترنا دول أوروبية متقدمة، أو مش إحنا اخترنا، يعني هو الدراسة يعني الدنمارك، بريطانيا، فنلندا، السويد. طيب عندنا أسبانيا أيضا لها دين كاثوليكية. لدينا إيطاليا فيها قوانين تنص على أن الدولة تدعم الكنيسة الكاثوليكية وتمولها إلى آخره. كرواتيا كاثوليكية. اليونان أرثوذكسية، واليونان دستورها ينص على أن الدولة تطبع الإنجيل وتنشره وتمنع تحريفه. بلغاريا أيضا أرثوذكسية. بيلاروسيا دستورها ينص أرثوذكسية، وأوكرانيا دستورها ينص على أنها أرثوذكسية. جورجيا دستورها ينص على أنها أرثوذكسية. أرمينيا دستورها ينص على أنها أرثوذكسية. لدينا دولة مثل كندا الملكة فيها اللي هي ملكة بريطانيا، هي القوانين البريطانية أنه لابد تكون الملكة مسيحية بروتستانتية، والملكة هي رئيسة الكنيسة، يعني الملكة هي بابا الكنيسة في بريطانيا هي الملكة، فهي وظيفة دينية. وطبعا الملكة هي قائدة الجيش، وهي اللي بتصدق على القوانين وبتبطلها، وبتصدق على الأحكام، وبتعين القضاة، وبتعين ضباط الجيش، وبتعزلهم. اكتب على اليوتيوب صبر مشهور ملكة بريطانيا، تجد سلطات ملكة بريطانيا وفقا للدليل الحكومي الذي نشره البرلمان البريطاني على موقعه. فسلطات مطلقة، يعني أنا صدمت. وفي الآخر يقولون هذه الملكة تملك ولا تحكم. تملك ولا تحكم إيه؟ ده بتملك وبتحكم وكل حاجة. إنما يعني أعمال الحياة اليومية مثل ماسورة ماء انضربت في الشارع انكسرت، الكهرباء انقطعت في مكان، في كوم زبالة يحتاجون يشيلوا، فدي الحكومة بتقوم به. يعني هي الحكومة البريطانية سكرتيرة للقصر الملكي. طيب احنا عندنا في ايضا في دول مثل الدومينيكان. طبعا كل الدول اللي في امريكا اللاتينيه دي كاثوليكيه، ودستورها بنص انها كاثوليكيه. هندوراس، جواتيمالا، السلفادور، فنزويلا، كولومبيا، بنما، بيرو، بوليفيا، باراغواي، الارجنتين. وعندنا ليبيريا دي بروتستانتيه. كوت ديفوار كاثوليكيه. الكونغو كاثوليكيه. عندنا استراليا تتبع بريطانيا، ونيوزيلندا ايضا تتبع بريطانيا. فدي لدينا الصنف الأول من الدول، وهو دول مسيحية. ولاحظ إن هي فيها دول أوروبية ودول كبيرة يعني.
الصنف الثاني من الدول هي الدول الإسلامية، وهتجد الدول الإسلامية دستورها ينص على أن الدين الرسمي للدولة هو الإسلام وتحارب الإسلام. فالدول اللي بينص دستورها على ذلك: المغرب بينص أنها مسلمة، الجزائر، طبعا العجيب أن المغرب بلد إسلامي، ثم اللغة المستخدمة في الحكومة الفرنسية. طب حرام أصلا في الإسلام أنك تستخدم اللغة الفرنسية كلغة، يعني هل الرسول صلى الله عليه وسلم استخدم لغة الروم؟ لا. مش بنقول يعني التحدث بالفرنسية والكتابة حرام، لا، إنما أن أنت تجعل لغة التعليم فرنسي في المغرب وفي الجزائر، لغة التعليم فرنسي، المكاتبات الحكومية، المحاكم، اللوحات في الشوارع، تذاكر الطيران، وده شعب مغربي مسلم. يعني تعلمون المغرب آخر بلد إفريقي احتل. يعني المغرب تاريخه يتعمل فيه أفلام عن مقاومة الاستعمار وعن الانتصارات التي حققها على الجيوش الأوروبية التي حاولت تحتله. لكن انظر كيف تحولت الأمور. المهم، موريتانيا بينص دينها الإسلام، تونس، ليبيا، مصر، السودان. طبعا السودان لم يعد دستورها فيه الإسلام، يعني الشيوعيين لما حكموا بعد انقلاب عمر البشير حذفوا الإسلام. الخريطة دي وفقا لعام 2000، يعني هو اختار سنوات ثابتة لأنه طبعا في تغيرات يعني. طيب السعودية دستور، يعني قوانينها ليس فيها دستور، لكن قانونها يقول إنها بلد تطبق الشريعة الإسلامية. لكن نحن نشاهد الآن السعودية فيها علمانية متطرفة أو علمانية شرسة، لدرجة إن هي حضرت جماعة التبليغ والدعوة. يعني لم يتبقى في السعودية إلا إنه من يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله يضعونه على قائم الإرهاب، رغم إن لسه القناة تقول هذا. الصومال دستورها يقول إن هي إسلامية. المالديف، إندونيسيا، ماليزيا، بنجلاديش دستورها يقول إنها الإسلام دينها رسمي، ولكن علمانية متطرفة لدرجة إن هي أعدمت المشايخ، كما يحدث في مصر. مصر عندك آلاف الحفاظ من القرآن الكريم، بل عشرات الآلاف من حفاظ القرآن الكريم في السجون، وعلماء الأزهر في السجون إلى آخره. عمان دينها الإسلام، اليمن دينها الإسلام، الإمارات، والإمارات علمانية متطرفة دينها الإسلام، وقطر أيضا نفس الموضوع، العراق، يعني دولة زي العراق دي المسلمين يذبحون فيها ودينها الرسمي في الدستور الإسلامي. الأردن، باكستان، أفغانستان، طاجيكستان، أوزبكستان، تركمانستان، أذربيجان. تلاحظون أنه في العالم الإسلامي وضعوا الإسلام في الدستور، ثم الحكومات تحارب الإسلام. والسبب في ذلك أنه يخشون من ثورة الشعوب، أنه لو حذفوا الكذا فالشعوب تثور عليهم، يقول لك لا حط لهم نص وإحنا نعمل عكس. طيب هنأتي إلى صنف ثالث اللي هو دول لها دين رسمي، ولكن هذه الدول ليست مسيحية ولا إسلامية. فلدينا مثلا كمبوديا، ولدينا نيبال أو بوتان وسريلانكا، وهذه دول بتتخذ مثلا دين بوذي، دين هندوسي، وهكذا. ولدينا إسرائيل اللي هي بتحتل فلسطين، وهي ديانتها اليهودية. طيب هو طبعا بيصنف في رسالته في هذه الدراسة دول لا دين لها، دول ليس لها دين يعني في دستورها أو قوانينها، وهي الدول الملونة باللون البرتقالي مثل أمريكا وروسيا. طبعا ورقيا ليس لها دين، لكن عمليا لا، هي دول لها دين وبل متعصبة وبتحارب من أجل دين. تعالوا مثلا روسيا بتحارب بكل قوة من أجل المسيحية الأرثوذكسية، ونحن نشاهد الرئيس الروسي بوتين يذهب للكنيسة الأرثوذكسية ويغطس في البحر، وبنشاهد الجيش الروسي، وأنا نشرت صور كثيرة من قبل، كل الطائرات الروسية قبل أن تنطلق، يعني في قساوسة داخل الجيش الروسي، كل ما الطائرة قبل أن تنطلق يقومون برشمها بالزيت المقدس والأسلحة بالزيت المقدس. والجنود الروس قبل أن يقوموا بالخروج لقتل المسلمين في سوريا بيرشموها بالزيت المقدس. فهو صحيح يعني من الناحية العملية حذف من الدستور أن الدولة دينها الأرثوذكسية، المسيحية الأرثوذكسية، لأنه طبعا روسيا خليط أعراق كثير جدا وأديان، فيعني كي يقول لهم احنا دولة علمانية. لكن الممارسة العملية روسيا دولة أرثوذكسية متعصبة، ونحن نشاهد هذا. طيب لدينا مثلا دولة مثل الهند،
وفقا للدستور ان هي ليس لها دين، علمانية. لكن الواقع العملي الهند دولة هندوسية، وبيحكمها حزب بهاراتيا جاناتيا، وهذا حزب هندوسي اللي منه رئيس الوزراء مودي، وبيهدموا مساجد المسلمين وأصدروا قوانين بإسقاط الجنسية عن المسلمين، واحنا تناولنا هذا في حلقة سابقة. اكتب صور مشهور الهند على اليوتيوب. فالهند لا، الهند دولة دينها الهندوسية، وإن لم تكتب هذا في الدستور أو في القوانين، لكن كل السياسة بتسير في هذا الإطار. لدينا دولة مثل إثيوبيا، شكليا ليس لها دين، دولة علمانية، لكن الحقيقة لا، إثيوبيا دولة مسيحية أرثوذكسية متعصبة، غالبية سكانها مسلمين. يعني المسلمين في إثيوبيا ممكن 70 مليون، الأرثوذكس ممكن 30 مليون أو 35 مليون. لكن لما تشاهد تاريخ إثيوبيا كله، دائما حاكم أثيوبيا مسيحي، وممنوع المسلم يكون حاكم لأثيوبيا. إذن ده أنت في قرار غير مكتوب أنه ممنوع الحاكم يكون مسلم. ونفس الأمر ينطبق على إريتريا. يعني هو الدراسة عيبها أن هي اعتمدت على الدستور المكتوب، لكن في دساتير غير مكتوبة. هنا تذهب مثلا إلى دولة كوبا، ماذا تجد في كوبا؟ كوبا شيوعية، يقول لك في الدستور حرية الرأي والتعبير مكفولة وكذا، ولو فتحت فمك أطاروا رأسك. في دولة كوريا الشمالية هناك أنه إحنا الدولة تعمل من أجل العمال، وتذهب للبلد الدولة بتدمر العمال، كل الناس من شدة المجاعة عندهم قصر قامة في كوريا الشمالية. في معايير نصية ومعايير واقعية، أو دستور مكتوب ودستور غير مكتوب. فنحن وفقا للدساتير غير المكتوبة اللي هي بتمارس عملية الدول التي لها دين، أمريكا، الولايات المتحدة الأمريكية دولة مسيحية، وهذا واضح من خلال أنه مقر الحكم القصر الجمهوري الذي يسمى البيت الأبيض فيه كنيسة. لو أنت دولة محايدة لا يكون في كنيسة، أنت علماني، لكن أنت حاطط كنيسة في قلب البيت الأبيض عشان الرئيس الأمريكي يصلي فيها يوم الأحد. طب وأين المسجد؟ طيب هم طبعا نشيد الجيش الأمريكي نفسه نشيد مسيحي، ونشيد بيتحدث عن القدس والعودة للقدس وجبل صهيون إلى آخره. فالجيش عقيدته مسيحية. بل وزارة الخارجية الأمريكية بتطلع كل سنة تقرير عن الحريات الدينية في العالم، فتأتي على مصر وتجي تقول المسيحيون في مصر مضطهدون، وتبحث عن أي شيء، ولا هم مضطهدين، ده هم حكام البلد أصلا. طيب ولا كلمة عن عشرات الألوف من المسلمين الذين في السجون بسبب حفظ القرآن الكريم. يعني هتجد أن أمريكا مثلا لو في واحدة شاذة جنسيا في مصر بتقوم الدنيا ولا تقعدها وتعطيها جوائز طيب في مئات المسلمات أسيرات في السجون في مصر، ولا كلمة. لما تقرأ تقرير الحرية الدينية الأمريكي عن السعودية، المسلمين مضطهدين في السعودية. أنت عندك العلماء في السجون، اللي يقول حلال أو حرام في السجن إلى آخره. في كبت أو محاربة للإسلام في السعودية. هل هذا يرد تقرير الحرية الدينية الأمريكية؟ لا. فإذا أمريكا أي اضطهاد للإسلام هي بتباركه، أو اضطهاد للمسلمين، لكن دائما هي على طول المسيحيين، فهي تنظر للمسيحيين فقط. فتصرفاتها وكل تحركاتها حتى بتسير الجيوش لإنقاذ مسيحي هنا أو هناك. طب بالنسبة للمسلمين لا. يعني أمريكا ممكن تحرك قوات في سوريا أو في العراق من أجل إنقاذ مسيحي. طيب يا جماعة في مسلمين برضو يعني عندهم نفس الظروف، ممكن تنقذهم؟ أبدا. لماذا؟ لأن أمريكا بتنظر للناس وفقا لدينهم، وإن ادعت إن هي ليس لها دين يعني. فعندنا أمريكا لها دين. الدولة الأخرى التي لها دين فرنسا متعصبة جدا ضد المسلمين، وبنشاهد القوانين الصادرة في فرنسا ليل نهار: منع الحجاب، إغلاق المساجد، إغلاق الجمعيات الخيرية، حتى وصلوا لاعتقال الأطفال. يعني احنا داخلين على محاكم تشيش في فرنسا. لو فرنسا دولة محايدة تجاه أصحاب الأديان كلها، فلا تتدخل في أن المرأة المسلمة تلبس ما تلبس، أنت مالك؟ ولا تغلق مسجد. يعني هل سمعتم عن إغلاق كنيسة في فرنسا؟ لا. إغلاق كنيسة يهودي؟ لا. يغلقوا فين؟
المساجد فقط. منع تعليم اللغة العربية في فرنسا، ومنع تدريسها في المدارس إلى آخره. ليه؟ قال لك دي لغة المسلمين، فهناك موقف ضد الإسلام. وبعد ذلك دخلوا على اللغة التركية. اللغة التركية ليست لغة الإسلام، ولكن حملت بمعاني إسلامية. يعني لغات هي صحيح ليست إسلامية، ولكن بما إنه سكانها مسلمين وتاريخهم إسلامي، فأصبح معروفا إن اللغة دي تأسلمت. زي مثل اللغة التركية، اللغة الماليزية أو الملايو، لغة الهوسة في نيجيريا، اللغة الصومالية، خلاص بقى معروف اللي يتكلم هذه اللغة إسلام. طيب عندنا أيضا دولة مثل المجر. المجر بلد كاثوليكي متعصب، ورئيس وزراءه يقول هذا، ورغم ذلك دستوره بيقول انه محايد يعني. وعندنا البرازيل بلد كاثوليكي، ورئيسه حتى الرئيس نفسه بيقول لك ارفض العلمانية الى اخره، وانا كاثوليك وانا مسيحي، ويذهب الى الكنيسة وكذا. بعض الناس تقول انه بروتستانت، بعض الناس تقول انه كاثوليكي، ليس هذا موضوعنا. المهم ان احنا هنجد انه غالبية دول العالم لها ايه؟ لها دين. حتى الصين دولة ملحدة، والإلحاد هو دين. ما هو نحن نحتاج أن نعرف ما هو الدين. الدين هو كل منظومة فكرية تجيب عن الأسئلة ما وراء الطبيعة. من خلق الكون؟ كيف بدأ الإنسان أو كيف بدأ الخلق؟ ماذا سيحدث بعد الموت؟ كيف يدور القوانين بتحكم الكون؟ أو هل هناك متحكم في قوانين الكون أم لا؟ فنيجي في الإسلام، الأسئلة ما وراء الطبيعة. من خلق الكون؟ المسلمون يقولون الله، الهندوس يقولون البقرة مثلا، اللي في جنوب السودان يقولون الحمار. فهنا هو بيجيب على نفس السؤال. إذن هو طب الإلحاد بيقول إيه؟ لا، لم يخلق أحد الكون. يبقى هو بيجيب على نفس السؤال. طيب إذا نحن قلنا إنه مثلا في قانون يحكم إن الله وضع قانونا للبشر، نحن كمسلمين في الشريعة الإسلامية، هقول لك لا، احنا هنضع قانون آخر. طيب ماذا سيحدث بعد الموت؟ فالمسلمون يقولون سوف ندخل جنة أو نار. طيب الملحد يقول لا، هنصبح تراب، مادة. فهو بيجيب عن نفس الأسئلة. وكنموذج، أنا لما أكون فاتح مطعم والناس بتدخل تأكل وكاتب عليه مطعم، يوم واحد فاتح إيه؟ دكان بجواري، وبعدين إيه؟ يسميه المجلس السعيد، تعالوا فرفشوا، والناس تدخل تأكل. فتيجي بتوع التفتيش يفتشوا عليه الصحة، يقول لهم أنا ببيع مفروشات، أنا ببيع ملابس. يا عم الناس بتأكل عندك. ولذلك هو يعمل إيه؟ يغلق المحل بتاعي اللي أنا بقول ليه؟ لأن أنافسه في نفس المجال. أنا ببيع طعام، هو بيبيع طعام. يعني دايما هتجد أي دولة فيها علمانية بتحارب الإسلام. لماذا؟ لأن هي العلمانية دين. أنت في تركيا بلد إسلامي. طب تركيا ما قبل أردوغان كان ممنوع المسلمة المحجبة تدخل المدرسة أو تدخل الجامعة أو تكشف في المستشفى، تموت. غيري دينك أولا. اليوم شاهدت مقطع لسيدة تركية تقول وكان عمري 13 سنة، أمي كانوا يمنعونها من ركوب الأتوبيس، تحاول تركب حافلة المواصلات يمنعونها بسبب إنها إيه؟ محجبة. فكانت تسير 3 كيلومتر. فإذا هو نظر لدينها. هل هو سائق الأتوبيس لما أي شخص بيركب الأتوبيس يسأله هل أنت طبيب أو مهندس؟ لا، وأنا مالي. لكن هنا هو لما يقول لها أنت بترتدي الحجاب، إذن هو نظر إن أنت مسلمة ونحن علمانيين، فلا، ممنوع. فهمنا؟ أي دولة في العالم، حتى الدول التي دستورها بتقول ليس لها دين، هي دول لها دين. ومسألة الدين هي مسألة سابقة للطعام والشراب في حياة الإنسان. يعني الإنسان ليس حرا في أن يكون له دين أو ليس له دين قبل أن يأكل ويشرب. لماذا؟ لأنه الدين هو المنظومة الفكرية التي يتخذ الإنسان على أساسها القرار. يعني حضرتك كده في منظومة بتحدد عملك كل يوم، هي من أنت، الهوية. فبقى أنا أقول أنا طبيب، فهطلع أعمل إيه؟ هطلع المستشفى. قلت أنا مهندس، هطلع على المصنع. قلت أنا مدرس، أطلع المدرسة. فإذا لما سألت ما عملي اتجهت.
طيب لو سألت ما دينك فقلت أنا مسلم، يبقى ماذا سأفعل؟ أول ما استيقظ من النوم الصبح لابد أتوضأ وأصلي وأستحم وشوف، انظر ترتب على إيه؟ على إجابة من أنا، وأصلي. وبعد ذلك في كل تعاملاتي سوف أسأل هذا حلال ولا حرام أو كذا، لأنه حسب في النهاية. طب لو أنا استيقظت من النوم وقلت أنا مسيحي، لن أتوضأ ولن أصلي أصلا. يعني لولا أنه الإسلام علم المسيحيين مسألة غسل الوجوه وكذا، يعني أخذوا بعض الأمور مننا يعني. لكن قبل 200 سنة ما كانوا حتى بيغسلون وجوههم قبل أن يخرجوا من المنزل. فإذا لما أقول أنا مسيحي تكون النتيجة إيه؟ إني لا أغسل وجهي مثلا. طيب إذا قلت أنا ملحد، أيضا لن أتوضأ ولن أستحم لأن أنا ملحد أصلا. ثم لما أخرج في الشارع ووجدت مالا ممكن أسرقه بكل سهولة. لماذا؟ لأنه ما فيش حلال وحرام، مع كل حاجة مباحة إلا طالما لا توجد كاميرات، يعني لن يعاقبك المجموع. يعني إنه يزني يقتل، ما هو لا يوجد لا حلال ولا حرام، لأن لما أموت هكون تراب. فإذا أنا كل قرار أتخذه في حياتي بما فيها الاستيقاظ والنوم وماذا أفعل والاستحمام والوضوء والصلاة والذهاب والملابس، هل الملابس دي حلال ولا حرام؟ الطعام، نأكل كلاب ولا نأكل باقي لحم البقر ولا نأكل كذا ولا نأكل حشرات؟ مش الصينيين يأكلها صراصير؟ استنادا لإيه؟ إلى سؤال ما ديني. فالصيني قال أنا ملحد ما عندي إله، فما أنا كل حاجة مباحة، الصراصير مباحة. المسلم لا، الحشرات حرام. فهنا ما في حاجة اسمها لا يوجد له دين، ولا يوجد حاجة اسمها إنه علماني. ما هو العلمانية دين والإلحاد دين، وأي شخص له دين حتى لو أنه لا يدرك أنه ليس له دين. فهمنا؟ فهذا ترينا أكذوبة العلمانية. كم عدد الدول بقى اللي بتقول إن هي علمانية؟ ما في دول لا تنص إن لها دين، لكن لم تنص في دستورها إن هي علمانية. وبنشاهد الآن فرنسا اللي ابتدعت فكرة العلمانية، وفي الآخر كفرت بالعلمانية الآن. في الختام في كتاب ممتاز جدا، هو كتاب الفتوحات العربية الإسلامية للجنرال البريطاني جلوب باشا. بيتكلم عن الفتوحات في عصر الرسول صلى الله عليه وسلم والخلافة الراشدة، وأهميته أنه بعين مسيحي، فبيوريك الصورة من الخارج كيف ينظر إلينا. وجنرال بريطاني رجل عسكري، لأنه كثير من اللي بيأرخوا للحروب لم يكونوا عسكريين، فليس لديهم دراية بالأمور الحربية، فهو خبير وعاش في نفس هذه المناطق التي وقعت فيها المعارك. هم أعاد تمثيل نفس الحروب، لأنه جلوب باشا عاش في البلاد العربية نحو 30 سنة أو أكثر، يعني يود اللغة العربية تماما بلهجتها. فهو كان بيحارب مع نفس القبائل ضد نفس القبائل في نفس المواضع في نفس الأماكن في الصحراء حيث لا يوجد ماء ولا طعام ولا شراب. فهو يعني أعاد تمثيل الأدوار تمثيلا حقيقيا يعني. فهو يعني عندما درس تاريخ الفتوحات الإسلامية كي يحل المشاكل التي تواجهه، لأنه بيسير في صحراء ليس فيها ماء ومعه قوات يريدون أن يشربوا ويأكلوا. طب من مر من هنا من قبل؟ خالد بن الوليد، فيدرس ماذا فعل خالد كي يحل الجلوب باشا مشكلته. فالمهم خرج علينا بهذا المؤلف، لا نتفق مع بعض ما فيه، لكن هو كتاب علمي وقيم. وجلوب باشا كشخص عقله كبير، هو عدونا حاجة تانية، لكن هو عقله كبير وراجل ملم بفلسفة التاريخ، كيف تقوم الدول وكيف تسقط. وله كتاب أنا منشور على اليوتيوب اسمه أسباب انهيار الإمبراطوريات. المهم اسمعوا كتاب الفتوحات، هو مسمى العربية لكن هي طبعا الإسلامية، العرب لم يفتحوا شيئا. فأرجو الاستماع إلى الكتاب، وأرجو منكم الشكر القناة بالضغط على هذا الزر. رابط صفحاتي على الفيسبوك وتويتر أسفل الفيديو. هنا قائمة بالفيديوهات الوثائقية التاريخية، أرجو أن تشاهدوا الأهمية في مجال التاريخ. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.